شاف كملتي لي الطوموبيل. مالك هازها من الدنيا فوق راسك اصاحبي؟ انا بالسيف ما يطلع لي الدم، راه مشيت هاد الصباح جبت مرتي من السبيطار ودات لي وليد. والله الله، الف مبروك اصاحبي. حتى هادشي راه كيفرح اصاحبي، وانت طالع لك الدم. واخويا كي غندير تنفرح؟ راه اخويا عندك الكرا والحليب و les couches والخدمة على قد الحال، خليها على الله وصافي. وخليها على الله اصاحبي، راه كما كيقولوا الدراري كيجيو برزقهم. والحمد لله على كل حال، الله يدير لي فيها الخير وصافي. اجي نعاود لك واحد القصة. اجي كان واحد التاجر خدام عنده واحد السيد الله يعمر ليه الدار بحالك، كان صنيعي وثقه وما فيش الناقصة. واحد النهار داك الدري ويبطل، بطل ما جاش. هذاك التاجر هو يتخلع، قال هذا ما بطل الا مشى يقلب على شي واحد اخر ولا. المهم بدا الدور يوساوس في راسو، قال اش غندير؟ ويزيد 500 درهم زاد لي في الشهر. قال غنزيد هاد الدري 500 درهم في الشهر باش ما يهربش عليه. جا داك الوليد خاد الرزيق، لقى زايدة فيه 500 درهم، دارها في جيبو ومشى في حاله. دارت الايام ومشات الايام، هذاك الدري عاوتاني بطل. التاجر اش قال؟